سبحان الله، الثورة السورية كشفت المعادن، كشفت معدن العشائر، معدن الذهب، وقت فزعوا فزعتهم الكبيرة على السويدة. والجماعة السويدة كمان بين معدن التنك اللي تعاملوا مع الأزرق من زمان مو من جديد، والأسلحة اللي عندهم كلها من عند الأزرق، يعني الإمداد اللي عم بيجيهم من هونيك، ومخطط التقسيم، وعلاقتهم مع قسد والبكيكي، يعني بيّنت خيانتهم 1,000,000,000%. جماعة الله يطفيها بنوره، دم السوري على السوري حرام، ودمنا تقول نحن حلال 14 سنة. ما بعرف، يعني بطلع على الفيس حتى وقت اللي الأزرق بضربنا بتلاقي جماعة العراق اللطم نازلين شمتانين. لك إذا بيحكي 2 سوريين مع بعض تلاقي نط مباشر، العراقي موجه راسه معنا. ليش؟ ما بعرف ايش عاملينه، ما بعرف، لاني بس انه انحرم اللطم عنا بالشام، خيو لطم بالعراق وطلع على ايران لطم، حصر عنا بالشام لازم تلطم. يعني ما بعرف، الجماعة البي كي كي ولا قسد الكراد بشكل عام كان بعيد نيروز يروا منهم 200 و 300 واحد، ما اسمع صوت حدا. ليش؟ ما سمعنا حقوق انسان حكى، ولا الكراد حكوا، ولا الدروز، ما حدا كان يحكي. السبب ما حد بيعرف. هلا نحن على بعد ما انتصرت الثورة الحاضي بده ياكل بلحمة. ان شاء الله سوريا إلنا الى يوم القيامة. انتهى. هالحركات كلها ان شاء الله ما بتأثر فينا بإذن الله، بوجود الله. ثم هالعشائر الطيبين اللي فزتهم بترعب اكبر دولة، مو اصغر دولة، اكبر دولة بترعبها. ان شاء الله ما بنخاف من حدا. وجماعة الفلول ايش بطلع بايدهم يسووا؟ يعني اخر تب الدنيا يقعدوا مثل الارانب، اللي ما عجبه يركب البحر، يركب الغابات. هلا ما في داعي لا غابات ولا بحر، الجواز لعنا هلا صار يحسن يطالعك لاي دولة بدك اياها. خلاص طلعوا قعدوا لكم 14 15 سنة برا بما تأقلموا شوي، وبيوس تتعودوا على الغربة مثل ما بعض السوريين الكتار كتير اللي تعودوا على الغربة ما بقى يرجعوا على سوريا بالسهل. خلاص طلعوا قضوها برا. جماعة الكراد هي عندكم قنديل، عندكم كردستان، عندكم العراق، عندكم ايران. انتو ايران وشيعة العراق يعني البيس واحد. عدو بالعراق، عدو بايران، وين بدكم عدو؟ حلوا عنا، لاني لا تحلموا حلم ابليس بالجنة تاخذوا شقفة ارض من عنا. نحن خلاص يعني شغلة التقسيم يشيلوهم باكم على الخالص. يعني زمان بشار كان معه قسم من عنا، في عنا خاينين كتير، بس هلا عزمان ابو محمد الشعب كلياته معه باذن الله. يعني لا تفكروا لا بتقسيم ولا بشرق الفرات ولا غرب الفرات، بس نخلص من هالاجري هاد اللي بالسويدة، بس نخلص منه ان شاء الله نلتفت لعنكم. مشان جماعة الفلول كمان، جماعة الله يطفيها بنوره، نفس الحكي. لا تفكروا بدولة علمانية، دولة بطيخ، وقف الاقتتال، دم السوري على السوري حرام، هذا كله لا تفكروا فيه. ان شاء الله يعني ما راح تشوفوا مننا غير كل طيب وكويس، ابن العالم وابن الناس اللي قلبه على البلد وقلبه على الوطن. 100 أهلا وسهلا فيه. واللي بده إسرائيل تجي، واللي بده أمريكا تجي، واللي بده إيران تجي، هذا الله معه، مو لازمنا. عنا من هالنشح كتير. وجماعة اللي الله يطفيها بنوره اللي بياخد أمي بسح له عمي، أنتم ما بتخوفوا، يعني أموركم بخير، لا تاكلوا هم. والشيعة جماعة لطم بالست زينب، ست زينب ما ضل خلاص، يعني نسكر آخر شي. مثل ما عملتوا لكم كعبة بكربلاء، خلاص عملوا لكم ست زينب بكربلاء وريحوا راسنا وراسكم، الطموني. يعني ليه مرجعين راسكم عنا؟ ما بصير لطم غير عنا بالشام. يعني خلاص خيو الطموا وين ما بدكم، والله يلعن بزعل. خلاص حلوا عننا. ايه، والصحابة بتسبوهم، يعني انتو هذا اصلكم، هذا طبعكم. يعني الحليب وفيض ما بيطلع من امره شيء. يعني ايش بنحكينا على الفاضي، لاني انتو مثل الحيط. يعني ايش نتأمل من واحد ابن متعة؟ ما نتأمل منه شيء. وان شاء الله سوريا بتعمر وتكبر وتصير من ارقى الدول،
ونحن الشعب السوري الحمد لله معروفين يعني وين ما رحنا نحن بنحرك البلد وما بنعتاز حدا بإذن الله، وأمورنا كلها إن شاء الله على خير. والغبرة إلا ما بالأخير يعني ترقد. الغيمة السوداء من فوق سوريا بتعدي إن شاء الله، تعدي أول عن آخر راح تعدي، لأني هالمرة الشعب كله جيش، يعني عدد الجيش لا يعد ولا يحصى. والحرايق اللي صارت بسوريا بكرة إن شاء الله بنرجع نزرع من أول وجديد وبصير أحلى من أول بكتير، نزرع شجر على كيفنا كمان. والحيوانات اللي طفشت بتجي غير إن شاء الله. والحمد لله هلأ بالبحيرات عم بحطوا سمك ملون، سمك زينة، يعني الأمور على جدا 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 خير. والبلد عم تنضف شوي شوي، وإيدين نضاف عم تنضف البلد، اللي عم بكنس اللي عم بيعمل قلبنا على البلد، لأن صارت بلد إلنا هلأ، أول ما كانت إلنا كنا ضيوف فيها، يعني كنا نخاف نحكي يعني أول ما بتذكر في حياتي حكى مع أمي بالسياسة. هلا الكبير والصغير والبالأنداء عم يحكي بالسياسة الحمد لله. جماعة قسد عبوا بترول لتشبعوا، شو قد بدكن عبوا بترول، لأني ما بقى تشوفوا منه شي. بتجيكم شتويات قاسية كتير، مثل ما عدى علينا شتويات قاسية كتير، رح تعدي عليكم شتويات قاسية كتير بإذن الله. بإذن الله يعني خبزتكم بسوريا خلصت إن شاء الله، بيات ما ضلكم بإذن الله. جماعة الإجري إن ما طلعوا يعني مثل ما قالوا هالمحافظة ما بدنا إياها، يعني حجار سود وشعب قرود إلا ما رحم ربي. وبده يطلع عليك